زالت الفرصة متواصلة، ضربة راسية، جول جول جول، لكن الهدف حكم المواجهة. إذن هدف أول لفائدة ولمصلحة نادي الرجاء الرياضي، جول في اللقاء، هدف أول لفائدة ولمصلحة نادي الرجاء الرياضي. كانت هناك أسامة محروس، الهدف الأول لنادي الرجاء الرياضي الذي يتمكن تسجيل ويتمكن من الوصول للشباك في الدقيقة الخامسة. نعم، هنا اللقطة، هنا الفرصة، هنا المحاولة، كانت العرضية من الروجي مذكور، وصلت لزريدة، كانت المطالبة بركلة جزاء، بعد ذلك بالخطأ يسجل ياسين كرداني في مرمى. هدف أول لفائدة نادي الرجاء الرياضي الذي يصل للمرمى، يصل للشباك، تسجيل الهدف الأول في المقابلة.